من هامش الحياة، برنامج يتناول جميع أنواع المواضيع والرسائل. إعداد إبراهيم طبقجي، إخراج وتقديم جو كريم. أهلا وسهلا فيكم أحبائي وأصدقائي المتابعين بحلقة جديدة من هامش الحياة. اليوم حابب شارككم رسالة فيها كتير معاني. أحيانا منلاقي حالنا بمواقف بتخلينا نفكر بعمق ونتصرف بحكمة. الاحترام والثقة هن أساس كل علاقة ناجحة، سواء كانت صداقة أو أي نوع تاني من العلاقات. المهم يا أصدقائي إنه نعرف نحافظ على خصوصياتنا ونكون حذرين كيف نشارك معلوماتنا مع الآخرين. الحياة ممكن تكون معقدة أحيانا، بس التواصل الصريح والمباشر بحل كتير من الأمور. خلينا نتذكر إنه دايما نكون صادقين، أولا مع ذاتنا وثانيا مع الآخرين، ونحترم حدود بعضنا البعض. وبتمنى منكم إنه تاخدوا هيدي الأفكار بعين الاعتبار. والهون بودعكم وبلاقيكم بحلقة جديدة من هامش الحياة.